اليوم رحنا للبليده باش نحوسوا على des victimes واحد اخرين. Bon، راح تحكي لنا حكايه، الحكاية لازم تكون ما تضحكش. ما تضحكش الاولى عندك 2000 دينار، ما تضحكش ال deuxième تربح 4000 دينار، ما تضحكش troisième عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد فيهم راح تخسر كل المبلغ. موافق؟ ايه، bien sûr. des places. ما قال لك واحد النهار واحد المرأة تلاقت مع حبيبتها، قالت لها راجلك واش يخدم؟ قالت انا راجل يخدم كادر في الدولة. قالت لها انت يا راجلك واش يخدم؟ قالت لها شغل تاقة في الكوزينة. اوكي، قال لك واحد ال bijouterie واقف عند الباب يتمسخر بالغاشي. يا حبيبنا، هذه ماشي حكايه. قالوا كي يكونوا زوج قالوا deux pas، قالوا كي يكونوا ثلاثة قالوا trois pas، قالوا كي يكونوا بزاف عمل برنوس تاعو قالوا club des pas. راك ربحت معنا 2000 دينار، مثلا لبس المشاركين وتربح معنا 4000 دينار. des places. قالت لك وحده سقسات جارتها، قالت لها انت راجلك واش يخدم؟ قالت لها انا كادر في الدولة. قالت لها انت راجلك واش يخدم؟ قالت لها انا باب في الكوزينة تاع ال marché هنايا. هذه blague. اسمح لي متعيط. قال لك واحد ال peintre راح لل boucher، قال له ال boucher يا ودي صور لي بقرة، كي كمل كلش قال له قالت له غير ال corde ولا قال له نخليها لك مربوطة ولا نطلقها؟ قال له لا لا اطلقها. dessin هذا تاع البقرة هذيك هاي راحت. قال له قلت لي ما تربطهاش، كون ربطها قال ما تروحش. هو ما هيش حكاية هذه يا عمو، اسمح لي. يعطيك الصحة، شكرا، راك ربحت معنا 4000 دينار. مازال لك واحد برك وتربح معنا 6000 دينار. des places. السلام عليكم، نوضر دقيقة، تفضل معنا دقيقة حبيبي، نسقسوك دقيقة برك، سامحنا. الأخ راح يحكي لك نكتة، راح نشوف ردة الفعل ديالك. قال لك واحد النهار وحده تلاقات بجارتها، قالت لها اني واش درتي له؟ قالت لها درت له une هكا une intervention تاع تجميل. نهار شباب. وش راح تقول؟ Esthéticienne قالت لها سقمها لي، قالت لها بصح سمحي لها كي دايرة كيما فريجيدار. واحد الشيخ مولا مازدا. اه. اضرب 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 اضرب. اضرب اضرب اضرب. واحد les motards شافوه بالعلالي. اه. Les motards. يطيروا. كي لحقوا لعنده بايع له، قال له garer، كي قارا بايع له، قال له اعطيني كواغط. عطى له ال permis، قال له يا دار جا دار بيدي، قال له يا الشيخ، قال له ماكش تبان، قال له يا وليدي انا من خدمة للدار. قال له من خدمة للدار. Des places. دوك انت احكي للاخ حكايه، كل ما يضحكش راح تربح معنا 6000 دينار. إيه، فيها ربحه. انا عم بالي. دقيقة برك، سامحني. قلبه دوكا. نديروا عفسه مليحه، نردوكم بين زوج، هو راح يحكي لك حكاية، كل ما تضحكش انت ما راح تقلبت. يديه هو 6000 دينار. احكي كاش حكاية. هيا بارك الله، اسمع انا نحكي انا نمشيو من 600000 هذيك. قال لك واحد السيد عنده 404 باشي هكذايا خارج بها، حبسوا ال motard زير، هو غير زير droite، قال له عطيني ال permis، شاف ال permis هكذايا ما كاش تصويره، قال له علاش ما كاش تصويره؟ قال له ماشي كاع نخرج من الدار. صحيت. ما ضحكاتكش. بعد هذيك المراة كي دارت chirurgie esthétique ولات تشبه ال cuisinière. عاود. Des places. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار. شكرا، يعطيك الصحة، على خير. شوف نديروا النية هكذا، انت الحاج كي يعاود باب هكذا صح، هنا كاين 600000. من عند النهار تيجي. وانا اللي ربحتهم خاطر قلبت اللعبة. قال لي لما تضحكي قال لي نقتلك. انا قلت. والله الا قلت. انا قلت. راني حاج ربي، والله الا قلت. الحاج. اقسم لك بالله الا قلتها لي. قسما عظما، قلت لي ما تضحكش نتقاتل. انا قلت. ايه ربي يسهل. انا عندي طفله. والحالة ماهيش مليحة هذه مثلا محقره. ايوه. هكذا. وانا راني صايم اذا ما امنتي. قال انا صايم. صافي. قال لك شوف راني كي سماك الله، والله غير كي سماك الله، كي سماك الله، كي سماك الله. عباس عباس. خويا عباس. نعطيك 20000 قدام الناس. 20000. شو ربي. كيفاه؟ روح بيه. لا لا. ما تعطيني لا ال 20 لا. النية، دير النية، دير ورقة، إذا كانوا تاع 200 أما عندك 200000، إذا كانوا ورق تاع 100000 عندك 100000، إذا تاع 50000 عندك 50000. الله يرحمك. هيا ديروا النية. ديروا النية. خليه يدك، بصح ما تجبدهمش كاع. والله ما نجبدهم. قول والله. والله العظيم. قولهم، قولهم كاع، والله ما نجبدهم كاع. والله والله. جبد ورقة واحدة. ها يا راح، اجبد اجبد اجبد، ما تشوفش، ما نشوف حتى ما نشوف انا. واش تقولهم؟ واش تقولهم؟ قولهم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. صحة رمضانكم. خلوه يهضر، خلوه يهضر. والله الا قال. سلم عليه، سلم عليه. لا والله انا صح قلت لك نقصني. الله يعطينا الخير والخمير. امين. وشعير. امين. مش خير بكثير. يا رب العالمين. امين. امين. يسعد عديانك واللي موراك تجي قدامك. ان شاء الله على خير، شكرا.